السلام عليكم حبايبي، مرحبا بكم في قناتي أحلامي المنورة. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم واحد الوصفة رائعة بالنسبة للناس اللي مرضين بالبرد الكحبة. أصلا الشريحة فيها بزاف ديال الفيتامينات، وحتى الثومة كتقتل بزاف د الميكروبات في الذات ديالنا، وصحية هاد الوصفة. أول حاجة غادي نبخرها هي والثومة. بعد ما بخرتهم انايا الشريحه غسلتها مزيان، عاد بخرتها. بعد ما بخرتهم طابوا ليا مزيان كيف ما كتشوفوا الثومه حتى هي راه طابت. من بعد غادي نخلطهم في الخلاط كهربائي. دابا غادي يجيوني ساهلين باش غادي يتخلطوا. غادي نخلطهم مزيان حتى ينسجم الثومه والشريحه. وغادي ندير واحد الكاس ديال الزيت البلديه حتى هي غنديرها في الخلاط الكهربائي طحن معاهم. اللي ما بغاش كاس يدير غير نص كاس ديال الزيت البلديه. من بعد ما خلطتهم في الخلاط الكهربائي عطاتني هاد النتيجه كيف ما كتشوفوا. ودابا غادي نزيد عليهم واحد 2 معالق كبار ديال العسل الحر. اللي ما عندوش العسل الحر بلاش ما يدير العسل الحر. هاد الوصفه راها اصلا شريحه حلوه. اللي بغى يدير العسل الحر عنده في الدار يدير غير معلقه صغيره على حساب الحلاوه اللي كتبغيو نتوما. انا درت 2 معالق كبار ديال العسل الحر. صافي غادي نبقى نخلطهم هكا حتى ينسجموا مع بعضياتهم. وغادي نديرهم في واحد الطويصه ديال الدجاج. اللي عنده قرعه دجاج فين ما درتوه اللي عندكم في الدار. بالنسبه للقياس الا بغيتو تاخدوه، خدوا معلقه في الصباح ومعلقه بالليل، معلقه كبيره. كيف ما قلت لكم دابا غادي نديرو هنايا في هاد الطاسه ديال الدجاج اللي جاه الزيت. كيف قلت لكم جاه الزيت البلديه، جاه كاس بزاف يدير نص كاس. صافي هذا هو الاخر ديال لا فيديو. كنتمنى يعجبكم لا فيديو، تجربوا الوصفه. ما تعكزوش عليها، راها رائعه وصحيه بزاف. ماشي غير الناس اللي ضربهم البرد، حتى الناس اللي باغيين يقويو المناعه ديالهم. كاع الحوايج الطبيعيه. اصلا انا كيعجبني الدواء ديال العرب. دواء العرب كيكون ناجح 100% وما كيضركش. مع السلامة احبابي. ما تنسوش ديروا لي لايك الى عجبكم الفيديو، وتشتركوا في القناة ديالي.